الرحمة بالحيوانات أصل من أصول ديننا، خلق عظيم. امرأة يقص النبي صلى الله عليه وآله وسلم قصتها، دخلت النار في قطة هرة عذبتها، لا أطعمتها ولا تركتها تأكل من خشاش الأرض. في كل كبد رطبة أجر. الراحمون يرحمهم الرحمن. أخلاقنا مع الحيوانات والبهائم تحتاج إلى تنبيه وتذكير، فهذه من مكارم الأخلاق.